وإن زوال الهم مرهون بكثرة الاستغفار ولزومه، كما قال صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. إذا كان اللجوء إلى الله تعالى سببا في انسلال الهموم الجاثمة على المرء، فإن ذكر الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه سببا في الأنس وكفاية الهم. فقد قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أرأيت إن جعلت صلاتي كلها عليك، أي أصرف بصلاتي عليك جميع الزمن الذي كنت أدعو فيه لنفسي. قال صلى الله عليه وسلم: إذن يكفيك الله تبارك وتعالى ما أهمك من دنياك وآخرتك.